شفنا وزيرات بالدولة شو أنتجوا؟ شو أنتجوا إيجابية لإلنا كشعب بحاجة لإله؟ ما عم حدد لك هيدا التيار ولا هيدا التيار، لا، عم بقول لك بالمجمل إنه الناس ملت، قرفت، مين ما طلع يطلع آخر همهم، المهم حياتهم اليومية وواجباتهم المطلوبة منهم تتكمل، بس مين طلع مين نزل.